Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. هاد النهار الفطور ديالي هيكون sous forme de galette. Galette d'avoine, c'est un style de crêpe mais plutôt croustillant عليه. لهاد الوصفة هادي خصنا 3 المعالق ديال طحين الشوفان، بيضة وحدة، نص معلقة ديال لاغوم دو فاني، انا عندي هكا، يمكن لكم تاخذوا ساشي ديال الفاني، ساشيه وحده، ومعلقة كبيرة ديال الفرomاج بلان بيرلي. انا كناخذ بيرلي خضر. دونك ليتس جو. حاجه كنديروها، كنفقسوا البيضه، كنزيدوا معاها المعلقه ديال دانون، كنقلبو مزيان حتى يولي هوموجين. كيف ما شفتوا يعني ني سكر ني سيل. جوست ابري اللي كيبغي يزيد القريفه يزيدها، انا على حسب كل مره، على حسب المود ديالي. اي جوست ابري كيف ما شفتوا وصفه سهله وسريعه سريعه سريعه. وهذه بيان سور راه الوصفه بور اون سول بيرسون، دونك اشاك فوا راني كندير لكم الوصفه ديال اون سول بيرسون. اي دابا غندوزو ليطاب ديال الطياب. بيان سور كيف قلت لكم افو دو، انا كنصاوب في هذه باش كيجيبوهم لي قياس واحد. نتوما الا ما عندكمش يمكن لكم ديروا مقله عاديه، غير ما خاصهاش تكون كتلصق. راه كيجي دقيق شويه، فو جوست mettre un tout petit peu. ديجا واجدين، طيبهم راه بحال الستيل ديال الكريب. اون فوا تيشدوا راسهم تتحيدوهم بيان سور افو دو. اي بور لو توبينغ انا خديت البور دو كاكاوات، يمكن لكم الا عندكم املو في الدار، سينو الا ما عندكمش تاخذوا غير معلقه، بيان سور معلقه صغيره هنايا، سينو معلقه صغيره ديال العسل. و بور البنان نص بنانه ديال البارح راني استعملتها اليوم، دونك حتى حاجه ما كتضيع. دوكو يا اما نص بنانه يا اما جوج فريزات يا اما تفيفحه. انا كناخذ معاه بنانه باش كنزيد ديك لو سكر اللي ما كاينش فيه كنرجعو في لا بنان. وبيان سور الكاكاوات عاوتاني لو كوتي سالي كندخلو فيه، دونك انا جيم بيان في الفطور يكون عندي كوتي سالي و كوتي سكري en même temps. Donc sur ce je vous dis à tout à l'heure. الوقيته ديال الغدا. جات وقيته ديال الغدا وانا قررت هذا النهار نوجد اون بيتزا بنينه ولذيذه وسهله وصحيه وفي متناول الجميع. وي صحيه. دونك خليكم معايا كم باش تعرفوا المقادير ولي زيتاب ا سويفر. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو 100 غرام ديال الدجاج اللي ديجا صهدته بزيره ومليحه بلا زيت، غير بشويه ديال الماء، 10 غرام ديال الفرomاج غابي بامبورط الفرomاج اللي عندكم في الدار. غنحتاجو لا صوص بيشاميل اللي غادي نوريكم لا ميثود ديالها ديسي بو. وغنحتاجو الوحيده ديال العيش او الخبز ديال تاكوس وحده بالحق ديال الزرع. اول حاجه نبداو نصاوبوها هي لا صوص بيشاميل. سيغتا تقولوا لي ديجا كتعرفوا تصاوبوها، باغ كونطخ نو، هادي سي اون صوص كي فريمون ليجير، ما كتصاوبش بالفرص وما كتصاوبش بالحليب نورمال. دونك كنحتاجو فيها كاس قل شويه ديال الحليب 0%، يعني خالي الدسم. كنحتاجو معلقه صغيره ديال الزيت، معلقه صغيره فقط. وكنحتاجو معلقه كبيره ديال المايزينا.
لي زيرب دو بروفانس الا عندكم ديروهم، ما عندكمش ماشي مشكل، كتفوا بشويه ديال الكوزه. انا كيعجبوني لي زيرب دو بروفانس فيها. وكنحتاجوا شويه ديال الابزار على حسب كل واحد، وشويه ديال المليحه. هادي نبداو. اول حاجه تشدوا لا كاسرول وكنشدوا مايزينا، وكنزيدوا معاها معلقه ديال زويته، نحركوها على فو دو. جوست ابري نزيدو حليبه، كنبقاو كنحركو. دابا كنزيدو المليحه والابزار لي زيرب دو بروفانس، نبقاو نحركو حتى تشوفوها بدات تعقد. اي فوالا، ها هي لاصوص ديالنا ديجا عاقده. دابا غادي ندوزو ليطاب ديال الدغيساج. Il y en a ceux qui préfèrent le fromage يكون لتحت. انا j'aime beaucoup يكون كله الفوق comme ça pour en profiter. الا بغيتو تزيدوا معها دي زيبينار، شويه ديال الفلفله اللي بغيتو. انا جيم بيان تكون هكا، كنشهاها كتكون سامبل. باغ كونطخ الا بغيتو تزيدوا معها لي زيبينار حتى هي كتطلع جديده. ندخلها الفران اللي ديجا دايره كيسخن على درجه 120 بوغ اون دوري دو 10 مينوت، واحد 10 دقائق، غير بين ما يذوب الفرomage ولا صوص بيشاميل تزيد تشد راسها. دونك ا تو تايلر. جات وقيته ديال العشاء، وهاد الليله غادي نوجد شوربه ديال العدس، شوربه فريمون ليجير ناقصه من المواد الدهنيه، اوبوي اللي فيها 2 معالق كبار ديال الزيت، محيت ديال 2 الناس. يعني كون كانت غير ديال اون سول بيرسون كنت غادي ندير غير معلقه واحده. دونك خليكم مع المقادير. بوغ سولا غادي نحتاجو كاس كبير ديال العدس، لان هنايا ديجا منقياه وطبخاه مع الماء غير شويه كوم صا باش يزيد يتصفى. بصله يا اما ديروها مشلوضه، انا كتعجبني تكون ديزيمانسي. 2 معالق كبار ديال الزيت بلديه، مطيشه محكوكه وحده، مطيشه الحك معلقه كبيره ما غادي نديروها حتى للتالي حتى طبنا العديسه. نص معلقه ديال الثومه مدعوقه، جوج دروس ديال الثومه، حنا كتعجبنا الثومه، كل واحد كيبقى بالاختيار ديالو. شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، وشويه ديال السوداني. والملحه كل واحد والاختيار ديالو، كل واحد كيفاش تيبغي ديك لو دوغري ديال الحراره ولا دوغري ديال الملوحه. اي بيان سور غادي خصنا 3 ديال الكيسان فواغ 4 ديال الكيسان ديال الماء، على حسب بغيتوها دقيقه شويه 3، بغيتوها بلو ليجير غادي تكون 4. دونك في قلب الكوكوط كيقول لنا نكونوا ديجا طابخين شويه العديسه، نقيناها. ابري نزيدوا معها هاد البصيله، مطيشه، زويته، تويمه، الابزار، سودانيه ومليحه. كيف
كما قلنا مطاشه غادي نخليوها مطاشه الحك غادي نخليوها حتى التالي حتى طيب لنا باش نزيدوها حتى هي اختياريه. والمهم انا هنايا دايره ديجا 4 ديال الكيسان. كتعجبني تكون خفيفه شويه دونك غادي نشد 10 دقائق من بعد ما كتصفر لينا الكوكوط ديالنا بيان سور افو دو كتعطينا العديسه على هذا الشكل هذا. هانتوما بنينه وريحتها غزاله. بيان سور كتبقى مطاشه الحك كتبقى المعلقه يا اما ديروها يا اما ما ديروهاش اختياريه. انا كتعجبني لا كولور وكتعجبني حتى ديك لاسيديتي ديالها دونك انا هادي نديرها وهنولي نشعل عليها غير شويه بين ما تطلق. اي فوالا العديسه ديالنا واجده. enfin شوربه ديال العدس ديالنا وجدات. انا كان اكومبانييها مع 2 توست ديال لو بان كومبلي سينو يمكن لكم تاكومبانيوها مع ربيع ديال الخبز بيان سور ديال الزرع. اي بارفوا راني ما كناخذش معها كاع الخبز غير هي بوحدها كتشبعني دونك بالصحه والراحه وجيسبر بيان ديروها وتخليو لي كومونتير ديالكم الا درتوها. sur ce je vous dis à demain ان شاء الله pour une nouvelle journée و des recettes جداد ان شاء الله. donc à demain.